لو الفيديو ده نزل فهو هيبقى نزل بعد 3 ساعات او ساعتين من صحياني من النوم. مش عارف ده مهم ولا لا، بس عامة يعني انا عندي فكرة فيديو جديدة النهاردة، فكرة هنضمها للقناة، والفكرة دي هتغير الطريقة اللي احنا بنشغل بيها القناة. تعالوا بقى نشوف الفكرة دي بتقول ايه. بس مبدئيا احنا عايزين ناكل حاجة، يعني مش هينفع نأدي واحنا ما كلناش حاجة. ماشي، تعالوا ناكل، او يعني نجيب حاجة ناكلها كده يعني. ماشي طيب، خلينا نشوف كده التلاجة بتقول ايه. حلو كده. انا عايز انزل البتاع ده شوية، حاسس ان هو عالي قوي. كده كويس اهو، ده انا محضر الحاجة اهي. طيب يبقى احنا كده عندنا البتاع ده عصير، ومعانا موزاية، ومعانا طبق رز بلبن. حلو الكلام، حلو الكلام. طيب فكرة فيديو النهاردة ايه بقى؟ شفتوا ما احنا عندنا كومنتات كتير، فانا عايز اعمل سلسلة دي بتقول ايه؟ ان احنا هنبدأ نقرأ الكومنتس ونجاوب عليها ونتفاعل مع بعض. حلو حلو. انا مش عارف الفكرة دي جات لي ليه او ازاي، بس انا حسيت ان انا عايز اتكلم معاكم، فاعتقد هي دي تبقى عامله زي اللايف، بس لايف باثر رجعي، عارفين؟ حاجه متاخره كده. طيب خلينا نجيب الصينيه، نحط الحاجه بتاعتنا وكده يعني، ونبدا الفيديو. عاملين ايه؟ الكوبايه دي طلعت صغيره شويه فانا هنقل هنا. ايه ده؟ تمام ماشي. ونسيت اجيب اهم حاجه، وهي ايه بقى؟ المعلقه. بس ممكن نعديها المره دي يعني. اتفضلوا معايا. انا ما بحبش اكتر قوي، لان كده كده يعني ايه، بحس ان هو مليان قوي البتاع ده، بحس ان هو مركز قوي. دي وقع. ماشي، قول بسم الله. فطرت ولا لسه؟ او بتفطروا الساعه كام؟ انا في العادي بصحى الساعه يعني 10 مثلا، 10 او 9 ونص، ببدا ان انا افطر. طيب عايز اشوف الكومنتس اللي جات لي. خلاص، الكومنتس اللي ايه، اللي احنا هنجاوب عليها مع بعض. تعالوا نشوف. طبعا ده الموبايل القديم الغلبان. بصراحة الموبايل ده قعد معايا فترة، وكان معايا في الامارات كمان، فكان جميل جدا. ماشي، خليني افتح الاستوديو ونشوف التعليقات. طبعا انا مش عارف، للاسف هو انا رديت على تعليقات كتير، بس خلينا نشوف التعليقات اللي هي هيبقى حظها حلو اللي انا لسه ما ردتش عليها. ماشي طيب، خلينا نقول بسم الله. معانا مين في الاول؟ معانا يا سيدي احمد توتي. احمد توتي بيقول ايه بقى؟ بيقول: ما شاء الله فيديوهاتك هاديه وحلوه، بس هو ليه الفتره دي ناس بتواجهني وحواليا اللي بيشربوا الحاجات السخنه بصوت؟ وانا اسف اني بقول حاجه كده باشا، انت ولا اسف ولا حاجه، مش غيرش بالك. ويعني الكومنت بتاعك مهم جدا بالنسبه لي. انت عشان انا كنت بعمل صوت وانا بشرب الحاجه السخنه. طيب، هو سؤالك مفهوم، بس ممكن عشان انا بالنسبه لي موضوع شرب القهوه هو شيء شخصي. فيعني لما انا بشرب القهوه بحب ان انا اشربها زي نظام الارتشاف، باخد رشفه رشفه، وبحب اشربها على مهلي عشان احس بالمتعه وبجوده البن ذات نفسه، احس بالتجربه الكامله كده، سواء بقى كان اسبريسو او كان قهوه تركي عاديه. تمام. فعشان كده انا بالنسبه لي يعني احيانا بعمل صوت وانا بشرب الحاجه السخنه، بالذات القهوه. بس مش عارف بقى انت بتقابل مين بيشرب ايه، ممكن قابلت ناس كتيره قبل كده. بس ليه انت بقى بتحس بكده؟ لانه انا اعتقد، الله اعلم واعلم، ان انت مركز قوي مع الموضوع. يعني لو انت مش مركز قوي مع القصه دي، وانا مش عايز اخش في تحليل شخصيتك قوي، بس ممكن
يعني خلينا نقول بشكل عام عشان انت مركز شويتين زياده في الموضوع. وانا كان ليا تجربه مع الموضوع ده من زمان، ان انا بتحسس من حاجات معينه. يعني مثلا لو حد بياكل بصوت عالي بتحسس منها. طيب لو حد بياكل، وتخيل بيعمل ايه وهو بياكل، بتحس ان هو بيمضغ المعلقه او بياكل المعلقه ذات نفسها، تلاقيه بياكل يقوم عامل صوت كده، اللي هو عارف انت صوت العضعضه، يعني انت بتعضعض الحديد بسنانك. انا مش عارف دي ايه والناس ازاي بيعملوها، بس انا عامه لما بحب اكل، فلما باكل كده يعني ايه، باكل اللي هو بحط المعلقه في بوقي ما يبقاش ليها صوت. ف يعني انا عايز اوريكم مثال، مثلا ثانيه واحده كده. طيب دي معلقه، هي كبيره شويه على على الطبق ده، بس ماشي خلاص. وده رز بلبن، هنقول بسم الله ماشي، وهناخد ايه حته كده. في ناس بتعمل ايه، بتعمل كده. انت سمعت الصوت اللي هو في الاول يعمل كده، او انا مش عارف هيبقى ظاهر في المايك ولا لا، انا حاولت، بس اكتر من كده هكسر سناني في المعلقه دي. انا بالنسبه لي بحب اكل، زي بحب اكل كده اهو. الموضوع طبيعي جدا، يعني مش لازم ان انا عشان اكل اكسر سناني في المعلقه. دي نقطه طبعا لا خلاف عليها. بس فالحاجات دي كنت بركز فيها. بس لاحظت ان ممكن مثلا في ناس تزعل، وفي ناس محتاجين وقت ان هم يعدلوا من نفسهم والكلام ده، وفي ناس ما بيكونش عندهم تحكم اطلاقا. فلذلك بطلت ان انا اتكلم في الحاجات دي. ولو انا قاعد مع شخص انا مش هطيقه قوي يعني، فممكن اكل بعيد عنه مثلا، او اشرب بعيد عنه. فاهم قصدي؟ بس لكن مش هأزم الدنيا يعني، عشان انا نفسيا ما اتضرش، لان انت كده كده مش متحكم في العوامل اللي هي بره، اللي هي خارجه عنك. بس انت متحكم في ازاي انت تقدر تستقبل العوامل دي وتعبر عنها، او تتعامل معاها يعني. بس فسؤالك جميل ومهم طبعا. فلا، انت حاول ما تركز، وابعد عن الناس دي، ويعني حاول انت بقى تاخد اسلوب تاني في الحياة شوية بعيد عن الكلام ده يعني. بس فلكن اجابة على سؤال احمد توتي، ناخد سؤال كمان عشان حاسس ان ده سؤال يعني قصير شوية. ناخد سؤال كمان هيبقى جميل جدا على فكرة. خلينا نشوف. يعني هو كان معانا حد بيسأل عن قيام الليل، ده مهم جدا، مهم جدا. بس اعتقد عشان قيام الليل ده مهم، فهيبقى في فيديو تاني. خلاص نخليه في فيديو تاني. ممكن ينزل، مش عارف، هنحدد بقى في الكومنتس هننزله امتى. يا اما ننزله النهارده يا ننزله بكره، مش عارف. فده كان اجابتي على احمد توتي. دورتني يا احمد، اتمنى تكون مشترك في القناه. واشوفكم الفيديو الجاي. صباح الفل. ولو ما فطرتوش افطروا وروقوا على حالكم. اشوفكم الفيديو الجاي. انا حازم، سلام.